يقرب لكم الصورة أكتر كيف القرآن شايف الفرد بالجماعة. شايف كأنه نحن كلياتنا بسفينة واحدة. هاي السفينة فيها ناس، لا شياطين ولا ملائكة، بشر بيخطئوا، بيصيبوا، بيذنبوا، بيستغفروا ربهم. كل ما شخص عمل محرمات عم يثقب السفينة أكتر، عم يفوت المي لجوات السفينة. كل ما فات المي جوات السفينة رح نغرق كلياتنا، والمجتمع كلياته رح يغرق، فمصيرنا مرتبط ببعض.